مرحبا بكم في فيديو هذا النهار. جبنا لكم الهوته في السيارات، سيارات رخاصين بلا سمسار بلا وسيط. كملوا الفيديو حتى للتالي. الفيديو عامر هموز كيف ما قلت لكم الاصدقاء، السيارات كلهم دموا ليهم وكي ديما بلا سمسار بلا وسيط. سيارات بادين من مليون، جوج المليون. كاينه هاد الكونغو، الناس اللي باغا دير التجارة، السيد مولاها ما مصوراش من القدام، داير لها غير هاد جوج تصاور، كتباع ب 7 المليون ونص. كاينه في كازا، موديل 2012، مازوت manuel، فيها 6 الخيط، ضاربه 700 درهم. رقم الهاتف ديال مول هاد الكونغو 06 33 15 67 16. السيارة المواليه. المهم راه الفيديو طويل الاصدقاء، كملوا حتى التالي. عندك شي سيارة باغي تبيعها او شقه، محل، ارض، فيلا، فيرما، ضيعه، اي حاجة متعلقه بالعقارات او السيارات، صوروها وصيفطوها لنا في 06 30 50 21 17، حنا نتكلفوا لكم بالبيع ديالها. كاينه هاد السيتروين C3 موديل 2012، كاينه في مدينة قنيطره، كتباع ب 71000 درهم، 7 المليون و 20000 ريال. السيارة اللهم بارك كيقول مولاها نقية، essence manuel، الموتور فيها نقي، très très bon état. المهم en général l'état ديالها مزيانه، فيها الزاج ال électrique القدام كيف ما كتشوفوا، يعني نص عموريه ديالها جايبها centralisé، زاج électrique القدام. ورقم الهاتف ديال مولاها تواصلوا معاه وسولوه 06 26 24 15 16. ما تنساوش الاصدقاء تشتركوا في القناة، بغينا نوصلوها ل 100000 متابع، ما بقاش بزاف وتوصل. اشتركوا، بارطاجيو فيديو مع صحابكم، ديروا لنا j'aime باش نوصلوا ل 100 K. كاينه سوزوكي سيلاريو، كاينه في اكادير، كتباع ب 5 المليون و 60000 ريال، 53000 درهم، موديل 2013، essence manuel. رقم الهاتف ديال مولاها، السيارة deuxième main، carte grise، السمية ديالي كيقول مولاها. اللي بغى هاد السيارة غيتواصل ب 06 43 79 50 37. السيارة الموالية رونو كونغو، كاينه في خنيفره، كتباع ب 7 مليون و 160 الف ريال، موديل 2010، مازوت manuel. رقم الهاتف ديال مول السيارة 06 34 53 81 73. وكاينه هاد البيجو 205، كاينه في طنجه، كتباع ب2 المليون و 20 الف ريال، موديل 1984، essence manuel، فيها 8 ديال الخيل، الموتور فيها جينيور. الاصدقاء اللي بغى هاد السيارة فيها جوينطات كيف ما كتشوفوا، اللي بغاها غيتواصل ب 06 65 25 55 32. ودائما شوفوا السيارة اللي كل الخيل ديالها اقل من 8 الخيل، ما تفوتش 8 الخيل وانت كمبتدئ ولا تلاقي يديك. بدا بشي كيا، شي ايدي، شي سيارات اللي معروفين، واكثر هي الحديد ديال فرنسا، في la ferraille موجود ال pièces ديالو، يعني ما تخافش منه. هذه بيجو بارتنر متواجدة في اسفي، كتباع ب 5 المليون و 160 الف ريال، موديل 2008، مازوت manuel، فيها 7 الخيل. رقم الهاتف ديال مولاها 06 87 39 92 71. السيارة الموالية هذه تويوتا ياريس، متواجدة في المحمدية، موديل 2007، كتباع ب 63 الف درهم، 6 المليون و 60 الف ريال، essence manuel. رقم الهاتف ديال مولاها هو 06 45 58 49 00. السيارة الموالية هذه رونو كليو جوج كلاسيك، كاينه في حي وادي الذهب في مدينة سلا، كتباع ب 4 المليون، موديل 2001، essence manuel، فيها 8 الخيل. رقم الهاتف ديال مولاها 06 70 35 26 31. السيارة الموالية فورد فيستا، كاينه في كازا، كتباع ب 6 المليون و 160 الف ريال، 68 الف درهم، موديل 2012، essence manuel. رقم الهاتف ديال مول هاد فورد 06 63 28 29 98. كاينه هاد البيجو 508، كاينه في القدس في كازا، كتباع ب 5 المليون و 160 الف ريال، 58 الف درهم، موديل 2012، essence manuel، فيها 9 الخيل. رقم الهاتف ديال مولاها 06 65 82 32 43. اما السيارة الموالية فهي من نوع فيات باليو، موديل 2000، كاين في الوالديه، كتباع بجوج المليون، سيارة essence manuel. رقم الهاتف ديال مولاها، الضريبة 350 درهم. رقم الهاتف ديال مولاها 07 01 04 00 49. السيارة الموالية فيات جراند بونتو، كاينه في مدينة سلا في حي شماعو، كتباع ب 68 الف درهم، 6 المليون و 160 الف ريال، موديل 2014، مازوت manuel. رقم الهاتف ديال مول السياره، عمرها دارت كسيده، première main عند مولاها. تواصلوا ب 07 82 21 35 83. وكاينه هاد البيجو 407، كاينه في تطوان، كتباع ب 7 ديال المليون، الموديل 2005، مازوت manuel، فيها 8 ديال الخيل. رقم الهاتف ديال مول السيارة 06 67 53 65 94. أما السيارة الموالية فهي من نوع. تويوتا كورولا كاينه في اكادير، هذه كتباع ب2,140,000 ريال، 27,000 درهم، موديل 1999، essence manuelle، فيها 7 الخيل. رقم الهاتف ديال مول السيارة 06 21 47 52 46. السيارة الموالية رونو سينيك، هذه كاينه في ازرو، كتباع ب 67,000 درهم، 6,140,000 ريال، موديل 2003، مازوت manuelle، فيها 7 الخيل. رقم الهاتف ديال صاحب هذه السيارة 06 62 38 19 08. السيارة الموالية كاينه هاد داسيا سانديرو، كاينه في كازا في عين بورجا، كتباع ب 7,170,000 ريال، الموديل 2010، مازوت manuelle. رقم الهاتف ديال مول السيارة، تواصلوا مع مولاها في 06 10 88 25 54. وكاينه هاد السيارة هادي اللي كيقول مولاها الثمن ديالها 4,040,000 ريال، 42,000 درهم. هادي بايدي كيف ما كتشوفوا. السيارة صينية الصنع، حتى هما مزيانين الاصدقاء، وراهم كاينين بزاف في مدينة الصين، كيمشيو بالضوء اكثريه، يعني فيهم الضوء. ولكن هذه مازوت، فيها 6 الخيل، ضاربه شي 44,000 كيلومتر، première main عند مولاها. اللي بغاها غي يتواصل مع مواليها، رقم الهاتف ديالهم كاينه في مدينة بني ملال 06 51 92 53 18. غير كيف ما قلت لكم، المشكل ديال هذا الحديد اللي كيكون ما معروفش بزاف، ال pièces ديالو ما كتلقاهش، هذا هو الاشكال الوحيد، اما كيكونوا مزيانين. بيجو 206 متواجدة في عين برجه في كازا، كتباع ب 5,160,000 ريال، موديل 2010، essence manuelle. رقم الهاتف ديال مول هاد السيارة 06 10 88 25 54. اما السيارة الموالية فهي من نوع بيجو 307، كاينه في اسفي، كتباع ب 54,000 درهم، 5,080,000 ريال، موديل 2003، مازوت manuelle. رقم الهاتف ديال مول هاد السيارة 06 63 39 99 05. السيارة الموالية هذه جولف 4، كاينه في ازمور، كتباع ب 7,160,000 ريال، 78,000 درهم، الموديل 2002، مازوت manuelle، فيها 8 الخيل. رقم الهاتف ديال مول هاد السيارة 06 33 79 77 29. السيارة الموالية هذه واحد البولو كاينه في طنجه، كتباع ب 5 المليون، الموديل 2008، essence manuelle، فيها 7 ديال الخيل. رقم الهاتف ديال مول هاد البولو 06 73 55 09 63. وكاينه هاد الرونو كليو عمرها دارت كسيده، كاينه في عين الشق في كازا، كتباع ب 6 المليون، موديل 2014، essence manuelle. رقم الهاتف ديال مول هاد السيارة هادي 06 67 46 76 00. شوفوا لا عجباتكم. وكاينه هاد الرونو فليونس في الداخلة، كتباع ب 67 الف درهم، 6,140,000 ريال، موديل 2011، essence manuelle، فيها 9 ديال الخيل. رقم الهاتف ديال صاحب هاد السيارة 06 19 49 05 48. وكاينه هاد البيجو 206 plus، كاينه في تشيره جهاديه، كتباع ب 6 المليون و40 الف ريال، 62 الف درهم، موديل 2012، essence manuelle. رقم الهاتف ديال مول السيارة 06 36 57 13 87. السيارة الموالية فيات باليو، كاينه في مدينة سلا، كتباع ب 3 ديال المليون، موديل 2001، essence manuelle. رقم الهاتف ديال مول هاد السيارة 06 29 79 48 33. وكاينه هاد سيتروين بيرلينغو في حي المحمدي في كازا، كتباع ب 5 المليون و140 الف ريال، 57 الف درهم، الموديل 2009، مازوت manuelle. رقم الهاتف ديال مول السيارة 06 49 61 55 93. بالنسبة للسيارة الموالية فورد كا موديل 2011 في الولفه في كازا، كتباع ب 67 الف درهم، 6 المليون و140 الف ريال، سيارة essence manuelle، فيها 7 الخيل. رقم الهاتف ديال مولاها 06 61 35 06 67. اما السيارة الموالية فهي من نوع 190 normale، كاينه في مدينة خنيفره، كتباع ب 37 الف درهم، 3 المليون و140 الف ريال، الموديل 1984، فيها 8 ديال الخيل. هي موديل 84، ديوانه 1990. بالنسبة لرقم الهاتف ديال مول المرسيدس 07 52 39 53 43. السيارة الموالية بيجو بارتنر موديل 2010، كاينه في خنيفره، هذه كتباع ب 5 المليون و140 الف ريال، 57 الف درهم، موديل 2010، مازوت manuelle، فيها 6 الخيل، عمرها دارت كسيده، الصباغه ديال الدار. اللي بغى هاد السيارة غيتواصل ب 06 37 98 16 22. كيف ما قلت لكم الاصدقاء، ما تنساوش بارطاجيو فيديو مع صحابكم. عندكم شي سيارة باغيين تبيعوها، شقه، محل، ارض، فيلا، فيرما، ضيعه، اي حاجة متعلقه بالعقارات او السيارات، حنا راه الاشارة ديالكم. رقم الواتساب ديالنا هو 06 30 50 21 17. حنا راه الاشارة ديالكم في اي حاجة باغيين تبيعوها، صوروها وصيفطوها لنا دغيا نبيعوها لكم. فيات البيا موديل 2010 essence manuelle، فيها 8 الخيل. اللي بغى هاد الفيات غيتواصل مع مواليها في 07 26 17 89 93. كاينه هاد الجولف 4، كاينه في بطانه في مدينة سلا، كتباع ب 7 المليون و160 الف ريال، 78 الف درهم. الموديل 2000 مازوت manuelle، فيها 8 الخيل، هي موديل 2000 ديوانه 2010. سيارة نقيه، اللهم بارك. رقم الهاتف ديال السيد مولاها 06 38 91 02 60. السيارة الموالية فيات بونتو، كاينه في ال centre ville ديال تماره، كتباع ب 51 الف درهم، 5 المليون و20 الف ريال. الموديل 2009 essence manuelle، فيها 7 الخيل، ضربه شي 139 الف كيلومتر. السيارة وكالة كيقول مولاها. المهم انتم شوفوا الثمن ديالها، يعني حنا ما نزيدو عليكم حتى حاجة من دماغنا الاصدقاء. السيد كيقول دار هي وكاله، ضربه 139 الف كيلومتر. اللي بغى هاد السيارة غيتواصل ب 07 08 75 40 52. راه حنا غير كنوصلوا الخبز للفران، حنا ما عندنا حتى علاقة بالسيارة ولا صاحب السياره، يعني ردوا البال ما تصيفطوا العربون حتى شي واحد، تتمشيو تشوفوا بعينيكم. كاينه هاد المرسيدس 220 في خنيفره، كتباع ب 6 المليون و40 الف ريال، 62 الف درهم. الموديل 1999، الديوانه 2007، عمرها دارت كسيده. رقم الهاتف ديال مولاها 06 78 79 72 71. وكاينه هاد سيتروان، كاينه في سيدي مومن في كازا، كتباع ب 4 المليون و160 الف ريال، 48 الف درهم. الموديل 2006 essence manuelle. رقم الهاتف ديال مول السيارة 07 07 54 53 27. وكاينه هاد البيجو 207 متواجدة في النرجس في مدينة فاس، كتباع ب 5 المليون ونص، 55 الف درهم. الموديل 2007 essence manuelle، فيها 8 ديال الخيل، السيارة toute option. رقم الهاتف ديال مول السيارة 07 84 86 60 82. اعيد الرقم 07 84 86 60 82. الاصدقاء كنشكركم على حسن المتابعة. الى عندكم شي شقه، سيارة، محل، ارض، فيلا، فيرما، ضيعه، اي حاجة باغيين تبيعوها، سواء متعلقه بالعقارات، السيارات، المحلات، الاراضي، الفيلات، اي حاجة، صوروها وصيفطوها لنا في الواتساب ديال بدون سمسار 06 30 50 21 17، وحنا غنتكلفوا لكم بها ودغيا غتباع لكم ان شاء الله. عندكم شي سؤال، شي استفسار، باغيين شي سيارة ما لقيتوهاش في هذا الفيديو ولا الفيديو ديال الصباح، راه كل نهار كنحط لكم جوج الفيديوهات، واحد مع 9 الصباح والثاني مع 6 العشيه، يعني ضروري تلقى السيارة اللي كتقلب عليها. الا ما لقيتيش في هذا الفيديو كتب لنا في التعليق شمن سيارة بغيتو نجيبو لكم باش نقلبوا معكم ان شاء الله. كنشكركم على حسن المتابعة والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. استودعكم الله.